السلام عليكم. كما نقولوها بالالمانيه normal. ناديه معكم. اليوم خبروني قال لك باللي كاين في هما، هذا هما راكم تشوفوا صباعي راه كبير هنايا، هما راه كاين réduction تاع 70%. راني جيت باش نشوف هذا هنا في المانيا كاين في كل بلاصة. جينا نشوفوا شا كاين، يبيع صوالح تاع الدار، décoration، كل شيء، ال meubles، الفراش. غتدخلوا معايا وتشوفوا. دوك راني وصلت، voilà، دوك نوريكم. غادي نخرج من السيارة. voilà voilà نطلع. راهي calme هنا. شوفوا مع ال problème تاع كورونا الناس كاع زعما حلو وقليل اللي راه يتمشى ولا يخرج كيما نقولوا حنايا باش يمشي يشري ولا يقضي. الناس مازال في هذاك الخوف ولا شو c'est calme. شوفوا les magasins حالين، زعما الناس تقدر تخرج تتمشى ب les masques وكل شيء، بصح الناس هنايا عندهم واحد العقلية، شنو نقول لكم، منظمين بزاف. شوفوا عطاوهم كاع ال feu vert، OK نصلحوهم بال Abstand. ال Abstand يعني تدخلوا تقضوا صوالحكم ديروا بصح ب distance. بصح كاين الناس اللي يخافوا لا يخرج يقضي حاجته تاع deux semaines، une semaine باش ما يعاودش يخرج، لا يمشي خدمته ويعاود يرجع. شوف هنا الدعوة c'est trop calme، ها هي الدعوة tranquille. شوف ها هو لهنا، بغيت نوريكم نكبر التصويره. 70% في كل شيء. رانا داخلين ونشوفوا شا كاين. هادي تاع 70% شا كاين. voilà نبيع حتى صوالح تاع les jardins، décoration. شوف هذا زعما اللي عنده les balcons، شوف تحسب حشيش تاع بصح. اذا تزوقي la terrasse تاعك تحطيها تنجمي تغسليها، لا يتوسخ لك ولا بالمطور وكل شيء بالماء، تجبدي كيما tapis تغسليه. voilà شوفوا شحال هنا rouleau راه 22 اورو، 23 كيما نقولوا. انا داخلين ها كاين هادو تالين تاع les balcons merci 20%. نشوفو هنا تاع نشوف تشوفوا معايا. هادو des matelas. شو ça c'est une bonne idée. c'est matelas تكونفليه غير بالهواء، مليح البحر خاتي غير صغير. شو كيما ينبوي غير بالهواء تكسل عليه. كاين toutes les couleurs، كاين 19 رجعوا 9 اورو. voilà داخلين نشوفوا شا كاين. شوفوا شحال واعرين les décorations هنايا. شفتوا البقالات الكبار هادو شي كيفن. c'est complète. شوف هادي ماشي تاع بصح، هادي تاع بلاستيك، c'est pas du plastique plastique، بس تحسبيها تاع بصح. نشوفوا هادي تهبل 6 اورو. شوف حنا في l'éléphant هذا كبير بزاف، نقصي له في ال prix. استنى غادي نجبده ونشوفه شحال راه يسوى. شوفوا راني جبته، شوف كيهبل قداش كبير. ديرو كاين ال prix تاعه، شوف 50 اورو ولا 29. مليح، خليني نشوف بعدا شا كاين ونشوف شا ندي. C'est vrai 50 اورو ال prix تاعها، ولا نقصي لهم. نضرب دوره ونشوف شا كاين. صار كاين كل شو des lustres. شد عليه. هذا حجر تاع déco، ديري des vases تاعك تاع الورد وكلشي، تحطي فوق هذاك التراب ما يبانش، تحطيه هكا فوقه باش يعني تعطي نظره. شوف c'est plastique بصح on dirait pas plastique، يبان كل كتان الغليظ، مليح بزاف. Les tableaux قداش رجعو غير 69. هادو نعقل عليهم كانوا يديرو بواحد 100 et quelques، بحال 100 وشي حاجة. طب الزوج كيف طابلو روعة شابين بزاف. استنى نشوف من هنا. شوفوا هنا تاني عندهم les salles de bain. Salles de bain يحمقوا. شوفوا هادو تاع les petites toilettes هادو شك شابين. شوف ولات غير 119 اورو، 119. شو هادي كتهبل complet بالمراية. وعندك شوف هنايا تنجم تخلصي كل شهر 27 اورو، 27 اورو حتى عندك تنقسم لك هنايا باقي على عامين، على عامين، على عامين. شوفوا هذه كتهبل هذه. شوفي هذه شوفوا هادي جديدة complète من 1700 رجعوها 851 اورو. واو، نشوف هادي راها عجبتني بزاف، شابة بزاف. شوف دوك نشوف ونعاود نوليلها. شوف هاد des lustres. شوف شابين يهبلو هادو. صالح تاع salle de bain هنايا. هادي شحال خاسرة متمشاش هادي. نعم اها اوكي.